السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هزول في الأول رافع معكم بونسوار ولا بونجور ميسيو دام وقت ما تشوفوا هاد الفيديو هادية. اليوم تفينا تاع الله يرحمو الخضر بورقع، سي الخضر الحاج الخضر بورقع الله يرحمو برحمة الله. هكذا الناس يزون بروفيتي بالموت ديالو باش يديروا به السياسة. هذا السيد مازال ما تندفنش، راه راح يتندفن، تقدير فاميلتو عبابو الناس القراب ليه راح لهم عرصة قبل ما يروح للجزائر، راح لفاميلتو عرصة، ستادير ربي يرحمه برحمة الله. ناس يتاجروا بالموت تاعو، يا عجبها يا ربي، ما قعد لكم اوكين فالور، اوكين حتى فالور. تترحم عليه ويقول لك انت ضد بورقع، علاش ترحم عليه؟ تهير دوغ. سبحان الله، احنا مسلمين. الناس سيسوا الموت ديالو، سيسوا الدفينه ديالو، ما قتلوا فاميلتو، ما قتلوا مرتو ولا ولادو ولا حتى واحد. زعما شغل تاعنا حنايا، بورقع تاع الحراق الله يرحمه، حنا نحاميو عليه. الور شفت فيديو تاع زيطوط يوري كيفاش حوزو جلالي سفيان من الدفينه تاعو، ويقول لك الشعب حوزو، ماشي شعب، كانوا 5 ولا 6 عباد. هضر على الشعب اللي يسمع يقول لك الشعب الجزائري كاع حضر الدفينه، ويتاجر بالموت نتاع بورقع الله يرحمه باش يطاكي جلالي سفيان. تحير وكاين قيمه. واحد كي تروح تدفنو نورمالمون ترحم عليه، تقرا عليه قران ويكون سكات. الدفينه تاعو ما تردهاش فتنه. كي ترجع الدفينه تاعو فتنه تسمى انت خرجت على الدين الاسلام وعليه فالور هيومان كاع. القول كي يروحوا يدفنوا مافيا هنا طراي يروحوا يدفنوا لو باران، الناس كاع ساكتين خو. وانتوما زعما تقولوا حنا مسلمين، ما خليتوش يتندفن مسكين دفينه كيما يقولوا بالكالم ولا سيرينيتي باش الناس تدعيلو بالخير. عدوه ولا صديق ديالو؟ شكون انت باش تمنع الواحد يجي دفينه ولا يجي يدعيلو؟ شكون انت؟ شكون انتوما؟ شكون انتوما باش تاخذ الموقف بدا ما يحضرش للدفينه تاعو؟ سبحان الله، تسمى تنحيلو الدعاء تاع مسلم بلا ما على بالك، وترجعوا الدفينه تاعو فتنه. سبحان الله يا تحير انكرويابل. وتقولوا حنا عندنا لي فالور، عندنا المبادئ، وعندنا ما عندكم لا مبادئ لا والو. واش بيكم انتوما؟ ما راكوش تشوفوا روحكم، مانيش نشوفكم شكون مهابل، انا هبلتو. ما قعدت عندكم حتى كيما يقول لك غرام تربيه. انكرويابل. وناس كبار اون بليس، كومون جاو صغار نقولوا معليش بالك ناس كبار يا شغل سرقوا الكادافر ديالو وندفنوه واحد ما يجيها بعدو. واش دخلكم؟ هادو خدمة بليس، هادي بليس اللي يديرها العفسه كيما هادي. حاجه تاع ريكويمون تاع موت. سيد مجاهد حيتو كاع هو يجاهد لانديبوندونس تاع الجيري، مشى معاكم في الحراك، ما خليتوش ميم با يتندفن بروبرمون. تسمى الدفينه تاعو درتو بها فتنه، درتو بها مشاكل، درتو بها سياسه، سبيتو بها الناس. ما تحشموش وتقولوا لي نتوما تبنوا بلاد. امبوسيبل تبنوا بلاد نتوما، مستحيل. دوك نشوفوا العلون الكبير تاعكم زيطوط. اسمعني مليح يا سي زيطوط، دوك اليوم نزيد نفضحك عقابك للممات. اليوم نزيد نفضحك نوريك بلي انت ما تسواش كرام. شوف نوري لك، تبعوا مليح يا الخاوه. دوك نوري لك. من مقاطع سي الأخضر، وهذه كانت من بين المقاطع أو جزء. Essayez la cueillette d'épicerie gratuite au walmart.ca et obtenez $10 de rabais sur votre première commande. جزء من المقطع اللي سجنوا فيما بعد. دراهم كاع اللي عندك 15 شركه ومازالك دير اليوتيوب ودير بيبليستي باش يخلصوك. هي الجوع، واعر الجوع، الجوع واعر. كي تكون شوف كي تكون جيعان تقعد طول حياتك جيعان، بيبليسيتي باش يخلصوك يوتيوب. انكرويابل. طامع في الدراهم ما نعرفش راح دير بيهم، ديهم معاك تبع مليح. اليوم كانت هناك أيضا مواقف سيكون التاريخ طويلا.
سفيان الجيلاني الذي زعم في بعض السنوات أنه معارض للنظام ومعارض للعصابات، وأصبح جزء منها وأصبح يبرر لها ويفسر لها، وهو ينتظر وعدوه بأن يكون رئيس وزراء. لا أعتقد أنهم يعطوك رئيس وزراء، سيستغلونك فقط. وهو الشعب يطردك اليوم. لم يطرد أي شخص فيما علمت على الأقل لم يطرد إلا جلال سفيان من جنازة الأخضر بورقعة. الآخرين لم يأتوا، عارفين يعني المسؤولين عارفين كيفاش أن أسرة الأخضر بورقعة كيفاش الدفينة تاعو تاع السيد ما احترمهاش، يستعملها يقول جلال سفيان طردوه الشعب فرحان. واحد يقول له يا منافق، هذه في دفينة كان جاو يقدروا الميت، كان جيت تقدر الميت واحد جا في دفينة تسكت ما تهدرش، باسكو واش كاين بينك بينه ما على بالكش. بصح هو يسيسها، يقول لك بلي جي سفيان نستناو يعطيو برمي مينيستر. ايوا علاش ولا كان يعطيو برمي مينيستر يا ومن بعد الا ضربوا لكم على يدير سياسه باطل. الا كان بروبوزاو له برمي مينيستر ويعاون بلادو، يقدر هو يولي برمي مينيستر ويكون اونات ويكون دا بوركوا فا، علاش لا ولا يسناك انت تنصبو برمي مينيستر في حاله يا بيان سور يدير السياسه عنده ان بارتي بوليتيك، انت ما عندك والو في الجزائر. جلال سفيان من اول المعارضين في الجزائر اللي خرج فيه مع مواطنه في 2018 قبل ما تخرجوا كاع انتم في الحراك، اللي كان يعيطوا كان يقول ما كاش 5 موندا، وداوهم ورفدوهم هو زبيده عسول بوجاجي كاع هذوما، هو كان معاهم. كيفاش جبد روحهم منكم؟ علاش جبد روحهم منكم؟ هذه لا كيسيون. انتم تقولوا باسكو يحبوا يعطوا له، ما عطاو له والو حتى تحت البركه، ما عطاو له والو الان، ما عنده حتى منصب، ما عيطوا له منصب، ما عطاو له مينيستر، ما عطاو له بريمير، ما عطاو له والو. او كونترير راهو صغير بارابور الدوله بالبارتي تاعو، وانتم راكو عقابو باش ترجعوا كان صغير في وسطكم. بصح راهو شايد لي كورج باسكو يحب الجزائر. هذاك ماشي تعجبو كيما انت دير في اليوتيوب بليستي باش يخلصوك. جيلي سفيان سي با لو كال يجي اليوتيوب، فهمت؟ ماشي يجي اليوتيوب يحط بيبليسيتي باش يخلصو ويقول ما عطوني نشري ميكرو ما عنديش دراهم، ويروح فاكونس في وسط الحراك، يروح فاكونس لإيطاليا يتكسل مع فاميلتو يبرونزي. عمرنا ما شفنا جلال سفيان دير عفسه كيما هذه. دوك كيميزو بينك وبين جلال سفيان في الكاركتير، في الشخصيه تاعو هاربه عليك بزاف، مربي عليك. هو جا حضر الدفينه باسكو ما عندوش عداوه مع بورقعه ما عندوش عداوه معاه. انتوما تدو هاد الذنب مع ربي. اتونسيون ختام انت مسلم نو، دوك تشوف. يا حسره يا حسره يا حسره. شوف جلال سفيان كما يقول الحاج محمد العنقا الله يرحمه برحمه الله، سبحان الله يا لطيف انت اللي تعلم كاين شي ناس مستحاهم يقولوا خاف، واللي مشى مع الدول قالوا زحاف، يحسبوا كل شيء خفيف غير اجي وصدم. كيما انت زعفر اللي جاب الغاشي، وليت تعرف لا كابيتال، وليت تعرف لندن، من بعد وليت يا حسره. شوف انت فيديو لافون ديرنيير، شوف انت شكون تولي. انت عندك سيتوانتي بريطانيك، جلال سفيان عنده سيتوانتي الجيريان. انت عايش في الانجليز وتخدم مع المخابرات الانجليزيه والفرنسيه وتبيع لهم وتقول بلي الجيش كان يقتل هكذايا، وتخدم مع المخابرات التركيه ويمولوك القاطر بالكرامه. جلال سفيان ما عنده والو من هادشي. دونك هو وطني عليك، عايش في البلاد ويدير السياسه في البلاد ويشوفني في البلاد، وعايش مع الشعب، ساكن في برطمان، ماشي كيما انت عندك 15 شركه، فهمت؟ ودو الدراهم عند القطر بالكرامه، ماشي رشاده، بالكرامه. بالكرامه تفيريو دراهم ليكم. نعرفوا هاد السيستم هذايا. هو جلال سفيان عمرو ما كان عنده بوست في الدوله كيما نتايا. انت في 87 88 في 5 اكتوبر كنت ميليتار، كنت تحت الاوامر تاع خالد نزار، وبالك بارتيسيبيت في لي ماساكر تاع 88 و 92 ما قلت والو، كنت مع لومباسادور في ليبيا، ومن بعد حتى 95 باش خرجت. تسمى جلال سفيان عمرو ما خدم في الدوله، عمرو ما كان لومباسادور ولا تسمى لي هو اللي طعم روحهم عند الدوله ودار الدراهم في ليبيا باسم الدوله الجزائريه هو نتايا، ماشي جلال سفيان. تي فوا ها لا ديفيرونس اللي كاين بينك وبينو، ونزيد نعطيك بزاف لي ديفيرونس. انت كي تقول طامع يعطولو، وانت واش راك طامع يمدولك لي زونغلي وتراكا والامريكان،
هو يخدم مع الدولة الجزائرية، يبرر للدولة الجزائرية هذيك دولة جزائرية وجيش جزائري من شعب جزائري مكونين مالغري لي ديفو اللي عندهم. بصح هو ما يروحش يبرر للجيش الامريكي كيما نتايا تصفق عليهم بلوطون، تصفق عليهم في سوريا في ليبيا، وما دارش الشيء هذايا. انت صفقت كيفاش حطموا ليبيا وانت تليزا اونكوراجي. شفت لا ديفيرونس وين راهي؟ شوف نزيد نوري لك فيديو تاع البارح ديالو البارح، شوف واش تهضر على الجيش الامريكي نتايا. راني نتبع غير ما تخافش يا حسرة. درجة مثلا اسمعوا الله يرحم باباكم يا الخوات، تبعوا مليح. شوفوا كي يقول لكم انا هذا خبيث، هذا والله ما يحب لكم الخير، هذا يحب يطرطق للجزائر، يحب يعمركم قلبكم ويرميكم على راسكم، ما عنده اوكي بروجي. شوف كيفاش يضرب روحه بروحه، تبعوا مليح. مثلا يقول شوفوا تخيل. Vous n'êtes pas fait de la même matière. Devant l'adversité, vous restez ouvert. Ouvert à mettre les bouchées doubles. À repartir la machine ou à repartir à zéro. Parce qu'ouvert. وين وصل هذا لم يكن واحد يتخيله قبل سنتين أو ثلاثة أو حتى قبل أشهر. تأكيدا للعهد الذي قطعه على نفسه، أجرى الجنرال مارك ميلي رئيس هيئة الأركان الأمريكية المشتركة شنغريحة نتاعها مكالمة فيديو غير رسمية مع كبار الجنرالات ومراسلي الصحف والقنوات الأمريكية، مؤكدا فيها أن الجيش الأمريكي لن يتدخل على الإطلاق في العملية الانتخابية الأمريكية، وأن الدستور الأمريكي يمنع أي دور للجيش في العملية. وقال ميلي وحد ميلي من التكهنات التي انتشرت أخيرا حول المشاركة العسكرية المحتملة في الانتخابات الرئاسية، موضحا أن الجيش الأمريكي لن يلعب أي دور سياسي على الإطلاق، ومهمته خدمة البلد وحمايتها خارجيا. هذه هي حماية الجيوش في الدول المحترمة. سمعتوا؟ هذه هي حماية الجيوش في الدول المحترمة. الجيش الأمريكي ولا محترم، أمريكا محترمة. اسمعوا يا الخاوة، المحترمة لا تتدخل في السياسة على الإطلاق. وشنو مهمتها؟ حمايتها، ويقولها بصريح العبارة الشنقريحة نتاعهم هذا اللي يسموه مارك ميلي، يقول ومهمة الجيش هو خدمة البلد وحمايته خارجيا. ما يروحش مثلا مارك ميلي هذا ما شفناش كما شنقريحة قبل في الأسابيع الماضية يروح يجمع العسكر في الثكنات ويقول لهم لازم نروحوا للدستور، لازم نمروا للدستور، لازم ننتخبوا على الدستور مثلا. ما يديرهاش. ما يديرش مثلا أنه يظهر دائما مع الرئيس، يكون هو في أول مستقبلي الرئيس، يكون هو اللي يخطب من حين لآخر وعلى الثكنات، أو كما كان القايد صالح كل يومين كل أسبوع يخطب علينا 3 مرات 4 مرات من الثكنات ويقول لهم واش ديروا، ويجيه مثلا ما يسمى وزير العدل يقول له ميل ميرسي أو تسمى بور لوي لارمي أمريكان تحامي على الأمريكان. كاع واش قتلوا في الأوطان، الفيتنام، الجابون ورواح، العراق، ليبيا، سوريا، نيكاراغوا، فنزويلا، كاع واش داروا الحروب. قالك بلد تحترم نفسها، والجيش ما يدخلش روحه في السياسة. هو الجيش الأمريكي هو اللي راه مستعمر العالم كامل، قاتل الناس، بشرد البلدان، مريب البلدان، وهذا كان يصفق عليهم مع لوطون في ليبيا وفي سوريا، ويقول لك الجيش الأمريكي بلاد محترمة تحترم نفسها. الله يرحم باباكم يا الخاوة. تمثل انت الجيش تاع لي زاساسا مع الجيش تاع الجزائر. الجيش تاع الجزائر سالي الجبال واسموه الجيش التحرير الوطني. الجيش تاعنا تبنى في الجبال، الجيش تاعنا تبنى باش تبقى بلاد 130 سنة استعمار. الجيش تاعنا خلصها بالدم باش دا بلادو، ما راحش يقتل الناس في البلدان ديالهم. فهمت؟ وانت واش راك طامع في الامريكان يمدوا لك راك تشيد لهم هكذايا، وتجيب الجيش الامريكاني للجيش الجزائري. سبحان الله، جيش امبريالي غاشم غاصب البلدان، داير شيكور في العالم. شوف لي باص اللي عنده في الموند، شوف شحال من باز عنده. شوف في لو موند، شوف كاش مكادريين لو موند. شوف الجيش الامريكي راك تقول انت ما يدخلش روحو في السياسه. شوف جيش مرتزق هذاك
فهمت؟ الامريكان حاكمينهم لي مليونير لي ملياردير امريكان، سي لا فينونس اللي حاكمه الامريكان، وهادوما سي لارمي تاع لا فينونس. فهمت؟ بالجيش هادي يستعمروا البلدان ويسرقوا الثورات تاع الثروات تاع البلدان كامل، ويخربوا كاع البلدان ويسرقوا. سي دي براكور انترناسيونال هادوما. وانت تجي اليوم تقول للشباب الجزائري باللي الجيش الامريكاني تاع بلاد تحترم نفسها خير من شنقريحه. سبحان الله. وتهضر على جيري سفيان تقول حبي يولي بريمي مينيستر، وانت واش راك حاب تولي في الانجليز ولا في الامريكان؟ تقعد عامل طول حياتك تشكر في الجيش الامريكي، ما تحشمش على ارضك. شوف نوري لك، شوف نوري لك يا سي زيطوط، شوف باش تعرف مليح وراك الدور. شوف كولين باول كيفاش يكذب باش يصدموا على العراق. شوف Ce qu'il a dit au directeur de la CIA. Je ne veux pas de dessin de laboratoire mobile, je veux une photo. Que ce soit un wagon ou un camion, je veux une photo. Mais George Tenet n'avait aucune preuve concrète. Même quand on est secrétaire d'État, il faut bien croire le directeur de la CIA sur parole. Tard dans la nuit, alors qu'il répète une dernière fois le discours du lendemain dans les étages supérieurs du bâtiment des Nations Unies, Powell marque une pause. Il s'est tourné vers Tenet et lui a demandé « Tu appuies tout ce que je viens de dire, c'est bien sûr ?» « Oui, c'est sûr. » Et là, Powell lui a répondu « Tant mieux, parce que demain, tu seras à mes côtés dans la pièce avec moi. » C'est très rare que le directeur de la CIA passe à la télévision. Et en effet, pendant le discours, il est assis juste derrière Colin Powell. The Iraqis are moving not just documents and hard drives, but weapons of mass destruction to keep them from being found. Dans la salle mythique du Cercle des Nations, le show peut commencer. Powell, prévenant, dit à l'assistance que certains détails vont être difficiles à comprendre. The photos that I am about to show you are sometimes hard for the average person to interpret. Hard for me. Toute la diabolisation de l'Irak est là. Powell accuse Saddam d'avoir transformé en arme de guerre à peu près toutes les maladies de la planète. Causing diseases such as gas, gangrene, plague, typhus, tetanus, cholera, camelpox, and hemorrhagic fever. Second, when Iraq finally admitted having these weapons in 1995, the quantities were vast. Less than a teaspoon of dry anthrax, a little bit about this amount. This is just Powell a apporté tous les accessoires du parfait représentant en mensonge qu'il est venu vendre aujourd'hui. in an envelope. You see Il both continue sa performance avec des peintures de laboratoire biologique mobile. قالك لو مونسونج الكذب جنرال كولين باول تاع الارمي الامريكان يا سي زيطوط يكذب فلوني باش صدموا على العراق. تبع مليح. Mais le témoignage qui a permis à la CIA de réaliser ces tableaux provient d'un chauffeur de taxi irakien que Tenet considérait comme faux. extremely accurate. Aucun laboratoire, mobile ou pas, ne sera jamais découvert. This video of an Iraqi test flight shows an Iraqi F-1 Mirage jet aircraft. Note the spray coming from beneath the Mirage. That is 2,000 liters of simulated anthrax that a jet is spraying. Le Mirage F1 avait été en fait détruit en 91. شفت الجنرال تاع الارمي الامريكان اللي تحترم نفسها، البلاد تحترم نفسها كيفاش يكذب. طيارات يحوها بال91 ويقول لهم هذه تطلق القصانه. شوف يا كذاب، شوف يا خبيث. Les sites censés abriter les armements chimiques seront visités les jours suivants par les inspecteurs des Nations Unies. Ils n'y trouveront rien. En une heure de discours, Powell vient de brûler la réputation d'une vie. While we were here قال qu'il a brûlé la réputation d'une vie يا كذاب يا طوني بلار بريمي مينيستر تاعك واش تعرف باللي كذبوا. in this council chamber, debating resolution 1441 last fall. شوف بومباردمون، شوف ساكن تحدينا اليوم. Le 19 mars 2003, les États-Unis peuvent lancer la guerre. Regardons ensemble la dernière manipulation de notre histoire. Alors que les Américains entrent dans Bagdad, هذا ماشي الجيش تاع شنقريحة، الحمد لله رب العالمين. هذا الجيش تاع البلاد المحترمة اللي تقول عليها انت جيش محترم ما يدخلش روحه في السياسة.
يدخل روحو في السياسة نتاع الأمريكان، بصح يدخل روحو في السياسة نتاع سوريا وتاع ليبيا وتاع العراق وتاع اليمن وتاع إيران وتاع الجزائر وتاع فلسطين وتاع فنزويلا وتاع الجابون وتاع لاشين وتاع الروس وتاع كيرغيزستان وتاع بيلاروسي وتاع لا يوغوسلافي وتاع كاع الغاشي هذايا. هذيك معليش كي يدخل روحو سي با كراف. تهضر سياسة نتا ديبلومات نتايا، تكذب على الدراري الصغار وتجي تقول جيراني سفيان يحوس على بلاصة في الميمينيست، بيان سير يحوس على بلاصة بوركوا با. يالور يروح يحوس واشنو بلاصة تاع برمي مينيستر في الأمريكان ولا عندك في الانجليز. تطوانتي بريطانيك وتهضر ما عندكش ضروة تهضر على الجزائر انت كاع. ما عندكش حق، واش بيه؟ ما عندك حتى حق. يا حسرة. شوف واش داروا لي زاميريكان، شو نوري لك؟ نقول لكم يا جماعة الخير باش تعرفوا هاد تايه هذا كيفاش يخدع فيكم يقول لكم سيبورتيو الامريكان. شوف لي بافيو، شوف نوري لك شويه لي بافيو باش تعرف. La relation entre ces militaires est édifiante. Claude Sampère. Sur ces images tournées par un hélicoptère américain le 12 juillet 2007 à Bagdad, on voit deux hommes marcher tranquillement dans la rue. Celui de gauche porte un appareil photo, il est photographe à l'agence Reuters. À ses côtés, son chauffeur. Les pilotes de l'hélicoptère pensent avoir dans leur viseur des combattants avec des armes. Et comme le veut la procédure, ils demandent alors l'autorisation au poste de commandement d'ouvrir le feu. On a repéré des individus armés. Ok, vous avez l'autorisation d'ouvrir le feu. On peut tirer, on y va. Allez, feu. Tire encore, tire encore. Tire encore. Namir Nour Elden, le photographe, avait 22 ans, son chauffeur Saïd Shma 40 ans. Ces images classées top secret viennent d'être rendues publiques aux États-Unis par des journalistes spécialistes en défense. Les pilotes se comportent comme... شتو شكون جبد لانفورماسيون سي زيطوط يراو في الحبس في بلادك في الانجليز اللي حبوا يكستارديوه الامريكان. قعد 7 سنين داخل لومباسات تاع ليكواتور و 3 راهو في الحبس عندهم ويحبوا يبعثوا الامريكان باش يكوندانيوه ب 173 دو بريزون على هاد لا فيديو اللي جبدها لهم. هذا تقدر تقولوا انت الجيش الامريكي تاع بلاد تحترم نفسها. سبحان الله يا انكرويابل. انت جزائري، انت مناضل، انت مسلم، ما فيك حتى خصله تاع بنادم نتايا. كذاب تقعد كذاب وما عندكش المبادئ. تهضر وتخطيه وتهضر على جلالي سفيان. هذا راهم يسوفري عندكم في السيلو نتاعكم في الانجليز. واحد ما يهضر عليه غير الاحرار تاع الصح ماشي الاحرار تاعك نتايا. فهمت؟ هذا شو كيش كان جا نشوف. هاي الجزائريين كاع يسمعوا هذا الفيديو باللي انت خبيث. فهمت؟ بصح انت عمرك ما دينونسي الشيء هذا، ما عندكش الكوراج باسكو عندك باسبور اونجلي ولادك يقراو في الانجليز. عمرنا ما شفنا ولادك في مانيفيستاسيون، ما ربيتهمش على الوطنيه وتجي تهضر على ولاد الناس تقول لهم سبوا هذا وسبوا فلان وطيحوا لفلان وهذا حوزوه فلان حوزوه الغاشي. عمرنا ما شفنا ولادك، جامي شفنا ولادك يمانيفيستيو في الزنقه. تبع مليح. Ils jouaient à un jeu vidéo. On dirait que leur seul but est d'obtenir le score le plus élevé à ce jeu. C'est ça la guerre moderne. Quelques instants plus tard, un véhicule se présente pour emporter les blessés. Les pilotes demandent alors à nouveau l'autorisation d'ouvrir le feu. On a un véhicule noir. On peut y aller? On peut tirer? Oui, allez-y. Quelques minutes plus tard, d'autres soldats américains emportent dans leurs bras 2 enfants blessés. Il y aura en tout 12 morts. L'enquête ouverte à l'époque par l'armée américaine avait conclu qu'aucune erreur n'avait été commise. شفتوا يا جماعه، شفتوا الخوا هذا اللي يقول لكم جلالي سفيان حب بلاصه تاع بريمي مينيست وما شافش روحو. زين نوري لك. شوف واش داروا ولاد بلادك، هذه البلاد المحترمه. شوف الدراري يضربوهم بلي بومبا فوسفور كيفاش ولاو يزادوا مساكن بلي ديفورماسيون.
del 2003, prima della guerra, quindi casi simili fossero molto rari. Ad esempio a Fallujah negli ultimi 2 mesi le malformazioni al cuore tra i neonati sono state 95 su 1000 nascite, un tasso 13 volte più alto che in Europa. E che dice sulla questione il governo iracheno? Il governo iracheno sostiene che invece che a Fallujah non vi è un significativo incremento di malformazioni neonatali, ma chiaramente secondo molti dietro tutto questo ci sarebbe la volontà di Baghdad di non creare imbarazzi agli americani che nel 2004 nelle durissime offensive avevano usato uranio impoverito e fosforo bianco, lo vediamo in queste immagini, armi letali che hanno avvelenato ogni cosa a Fallujah, compresa l'acqua del fiume che alimenta l'acquedotto dove dopo la guerra vennero gettate tutte le macerie contaminate. E paradossalmente شوف الجيش اللي يحترم نفسه والبلاد اللي تحترم نفسها اللي يتحامي عليها. هذا الجيش عمرك ما رحت قلت عم يقتلوا ولا بصح الجيش الجزائري هما اللي يقتلوا 250 ألف جزائري وخالد النزار هكذا يا أخي. يا المبيوع يا Ovviamente l'America che aveva iniziato la guerra per trovare le armi di distruzione di massa, le famose armi batteriologiche di Saddam, ha poi usato sui civili iracheni che voleva salvare dal dittatore le sue più spaventose armi chimiche. Concludendo, quanto abbiamo visto ha creato chiaramente una ondata di indignazione. نبرد لك قلبك الجيش اللي تثني عليه. شوف كيفاش حاشاكم يبولوا على مسلمين في افغانستان ميتين. C'est une vidéo plus qu'embarrassante pour l'armée américaine. On y voit 4 hommes en tenue militaire en train d'uriner sur des cadavres apparemment des insurgés talibans. Une vidéo amateur qui aurait été tournée en Afghanistan. On y entend un des hommes lancer cette phrase. Passe une bonne journée, mon pote. Les autorités américaines ont immédiatement ouvert une enquête, d'abord pour vérifier l'authenticité de cette vidéo et d'assurer aussi que ce genre de comportement était totalement inacceptable. En tout cas, cette vidéo suscite déjà plusieurs réactions scandalisées, notamment celle de la principale association musulmane américaine. Cela pourrait à nouveau ternir l'image des États-Unis après les vidéos de la prison d'Abu Ghraib. C'était en 2004, on y voyait des prisonniers irakiens humiliés par des militaires américains. شفت يا واحد اليهودي هذا الجيش يحترم نفسه وجاري سفيان حب الميمينيست يا اخي حالها يا شوف نوريك يا دلاني. شوف ابو غريب. شوف واش داني شوف واش داروا في ابو غريب. شوف يا واحد الفوندو. شوف يا واحد المبيوع. شوف يا المبيوع. شوف واش يدير الجيش تاع البلاد المحترمه ما يدخلش روحو في السياسه. الجيش مليح هذاك ماشي تاع شنقريحه. شوف يا واحد الخبيث. الجيش الامريكي ولا مليح شوف الجيش الامريكي اللي ما يدخلش روحو في السياسه. كيفاش ما تحشمش تنا با اونت. واللي مازالكم تتبعوه فيه في زيطوط يا حسراه. شوف دارين فيهم. شوف الشعب العراقي مسكين. واليوم تجي تقول انت الجيش يحترم نفسه بلاد تحترم نفسها. انكروا يا عمي. شفت يا خابت شفتوا بعينيكم وسمعتوا بودنيكم كيفاش يثني على الجيش الامريكي. الجيش الامريكي يدافع على امريكا داخليا وخارجيا. ويا يدافع على امريكا ولا يدافع على لي ميلتي ناسيونال. ما كنا بكري نشوفوا الحركه غير في التلفزيون هكذايا. دوكا ولا عيناني يزيدوا يخلصوا لهم دراهم ويبعثوا لهم دراهم بالبيبال من الجزائر ويصفقوا عليهم ويقول لك الاستاذ وحركي كي نيابا وتهضر على جيري سفيان. خرب عليك واش بك خرب عليك بالبزاف. شوف نوري لك انت حياتك كاع توت تا في tu n'as jamais écrit un livre كتبت كتاب والو ما عندك اوكين ايدي ما عندكش لي زيدي ما تفكرش
تفكر كيفاش دير لي فيديو يوتيوب وكيفاش تهيج الغاشي في الجزائر. سيتو هذا ما كان. والدولة الإسلامية والخلافة، عمرك ما كتبت كتاب، شحال في عمرك؟ 55 ولا هكذايا. جيري سفيان كتب بليزيور ليفر. كي تحب تفهم جيري سفيان روح اقرا كتابات ديالو تفهم لي زيدي تاعو. ما كان لا تحوس عليه في اليوتيوب، ما يجيش اليوتيوب والفيسبوك ويكتب كتابات اللي تحب تقرا. فهمت؟ باسكو الكتاب القرايه سي تري امبورطون. لو ليفر يا الخاوه، لي ليبريري هنا معمره اخو، معمره. شوفوا على بالكم والله غير نقول لكم، شوف انا على شاك فوا دخلت ان كابيتال ولا اون فيل اون اوروب ولا في امريك دو نور ولا لو باستون تاعي ندخل لي ليبريري. ندخل لي ليبريري عندي كما نقولوا في النهار اون فوا في النهار ولا اون اور ندخل ليبريري نشوف كومونسي ليبريري، ندخل نفوتي كتابات، نقرا كتابات، نشري كتابات. القرايه سي تري امبورطون باش تفهم ليدي. شوف جيري سفيان كاتب كتاب لو ديرني تاعو هدايا راني نقرا فيه على كل حال. الناس اللي تحب تعلم، الناس اللي تحب تكون كالم، تحب دير سياده تاع الصح، لازم تخمم على البلاد. باش تخمم على البلاد لازم تكون تعرف المشاكل تاع البلاد وتخمم كيفاش دير كتاب على البلاد هذه، كيفاش تعطي لي زيدي تاعك. بصح مالوزمون حنا في الجزائر ما نقراوش. الناس ماشي ما عندهمش ليدوكاسيون تاع لا ليكتور. كيما كتاب تاع بالسعاده هذا كتاب سبيتو بلا ما قريتوه، ريبونديتو عليه بلا ما قريتوه، صحيح. زعما وكدا انت ما كتبتش ميم با ان باراغراف فيه، ما تعرفش تكتبو فرونسي بالك، دبلومات. شوف الكتاب واسمو La société algérienne, choc de la modernité, crise des valeurs et des croyances. شوف عندك كتاب هكذا نتايا، تقدر تكتب كتاب هكذايا، مش كيتش عندك النيفو تاعو كاع. جوبونس با عندك المستوى ديالو. شوف ديكم انتروديكسيون صغيره باش تشوفوا وين راحت لا بونسي ديالو. صدير انسان كي يقعد باش يكتب كتاب، كتاب ماشي ساهل باش تكتبه، باسكو تكتب كتاب وراح تبريزونتيه للمجتمع ولي زانتيليكتويال ويكونوا من الخارج كانوا يقراوه. فهمت؟ ميم لي ديبلومات في الجيري يقراو كتاب تاع لي زانتيليكتويال تاعنا، كتاباتهم. علاش؟ باش يعرفوا واش عندها الجزائر، كاسكيزون كوم بونسور، كاسكيزون كوم كدا، سالون دو لور بيروغاتيف، يعرفوا بيان واش كاين في الجزائر. شوف الكتاب هدايا يقول لك cet essai est divisé en 4 parties qui font suite à une introduction générale dont l'objet est la description du contexte général dans lequel s'inscrit ce travail. Bon, أنا باين أنت ما تفهمش زيت وطاني نقرا الناس اللي تحب تفهم. هكذايا. La première partie s'attelle à analyser sommairement l'ordre humain et à rappeler les grands concepts qui permettent de saisir la vie des sociétés. Dans ces premiers chapitres, nous tenterons de clarifier la relation qui existe entre l'homme biologique, son comportement social et l'aboutissement aux différentes formes de société et de civilisation. في الشابيتر الأول يهضر لك على السيفيليزاسيون، على الإنسان، على الحضارات، على لي سوسيتي مودرن، يفهمك كاع الكونسيبت كيما فهمو هو. هكذا يعطيك ليدي تاعو. La deuxième partie traite plus spécifiquement de l'Algérie, en décrivant la société traditionnelle, sa culture religieuse et les difficultés actuelles dues à une profonde déstabilisation des structures mentales. La troisième partie aborde la généalogie de la crise de société, avec la montée en puissance des changements anthropologiques initiés dès l'indépendance 62-88, puis l'effondrement de la société traditionnelle avec son lot de violences pathologiques 88-99, suivi d'une période compensatoire 1999-2014, pour enfin entrer dans la période actuelle de prise de conscience. Enfin, la quatrième et dernière partie présentera les perspectives possibles ainsi que les grands axes d'un projet de société moderne. نعطيكم بروجي تاع une société moderne. تسمى هذا وخمم ودار ان بروجي. انت ما عندك حتى بروجي. عباس عروة كتب كتاب تاع لي ماساكر مع سويدية لي ماساكر وان افون. كتب 400 باجا غير لي ماساكر. aucune réflexion هكذايا تخمم هكذا avec une solution à la clé يعطيك une solution. انت ما عندك والو كي انت كي عروة كي كاع الغاشي هذاك كي مورا الدهينة نهار كامل نتوما تدوروا مع القطيريين ولي دروا دو لوم ما نعرفوا شنو والاسلاموية واللي يكتبوا تقتلوهم بيان سور كيما قال صاحبك دهينة les intellectuels de gauche qu'ils ont passé leur martyr c'était le prix à payer ما تحبوش القالب من نتوما هكذا وحدو تحاميتو 10 ايكريفان باش تردوا على كتاب تاع 100 باج فيه
70 باج مكتوبين وباقي كاع لي دوكيمون بلي بروف تاع لانيت، وحدو جبتو 10 باش تريبونديو له، ماشي باش تكتبوا كتاب على لا سوسيتي الجيريان كالي فو تلفزيون كالي سي كوا البروبليم الجيريان. نو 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 نو، ما طبعوا في الغاشي مسكين جاهل نتوما تطبعوا فيه. يقول لك dans l'Algérie des années 90 du siècle dernier, avec la première tentative d'ouverture démocratique, la notion de projet de société avait fait flore. Tous les partis politiques voulaient offrir un idéal aux Algériens, tel qu'ils l'avaient conçu, selon les idéologies usuelles et les interprétations en cours. Face à l'islamisme qui convainc depuis quelques décades, une tentative de projet de société dit moderniste lui fut opposée. Mais par-delà les discours politiques, il était difficile de comprendre exactement la portée intellectuelle de ces projections et encore moins les moyens pratiques pour le concrétiser. Dans le corps de la société, la scission était là, béante et conflictuelle. La place et le rôle de la religion, la femme, la tenue vestimentaire ou même les interdits culinaires avaient pris une dimension dramatique dans les harangues politiques. L'islam était largement l'argument d'autorité jeté à la face de tous ceux qui voulaient remettre en cause des rapports sociaux archaïques, déséquilibrés et inadaptés au monde d'aujourd'hui. Le code de la famille, la peine de mort, la liberté de travail pour la femme, les obligations religieuses, la répudiation, tout était sujet à conflit potentiel. Tout devenait source de tension. La problématique idéologique s'articulait autour de questions sociales, du rapport homme-femme, des croyances et des rites, de l'ordre familial, de l'identité, des langues usitées. Mais pourquoi ces thématiques sont-elles imposées avec cette intensité? Pourquoi précisément en effet fin XXe siècle en Algérie? S'agissait-il d'une impasse politique? Cela relevait-il de nature même du régime instauré depuis l'acquisition de l'indépendance? Cela s'expliquait-il par l'échec de l'expérience socialiste du parti unique depuis 62, des conséquences de la colonisation? D'où venait exactement cet emballement de l'histoire et ce bouleversement de la donne concernant la perception de la société? Autant de questions qui ne trouvaient point de réponse et restaient de ce fait en suspens. La réflexion, la base de la réflexion de هذا الكتاب elle est pure, nette et claire. إنسان اللي يخمم، إنسان اللي يخدم عقله، ماشي غير العياط، نو. كي تروح تقصر معاه يعطيك كتاب يقول لك هاك واش نخمم انايا، اقرا وفهم. إن شاء الله يديروا بالعربية، سي انكور ميو باسكو الناس بزاف ما تقراش فرونسي في الجزائر. مي لي تري انتيريسون، صافي تشوف بلي الإنسان يحفر مخو، ما يحوش على الغاشي يتبعوه ويعيط في الزنقه ويقول له استاذ، ما يحوش على هذاك الشيء، ولا بريمي مينيست كيما راك تقول. هذا الانسان راه يخمم. انا كنت نكريتيكي بكري كان معاهم في المعارضه، جو لو كريتيكي سون بيتي انايا، باسكو كان مع الخونه ومن بعد فاقناهم باللي خونه ما يسوى والو، شاف باللي ما عندهم حتى بروجي، ايزون كان بروجي. لو سول بروجي نديرو طونجون تيحو الدوله، كي تيح الدوله تقول له عطيني بروجي ما عندوش، هذا مو عنده بروجي. هذا غدوي تقول عطيني بروجي يقول لك هاوليك قرا واش نخمم انا، كاسكو جو بونس انا. تفكر يا اولي الالباب، ربي يقول لكم خموا براسكم، اقرا. اوني دون لو كونتكست تاع انسان اللي يقرا ويفهم. ما تحبوش لي زانتيليكتويال، ما تحبوش الناس اللي يخموا، تحبوا الناس كيما علي بالحاج وكيما زيطوط وكيما دينا والقوه واردوغان والحروب. ها واش تحبوا؟ عباكم تفروا كلش بالقوه، حاجه ما تفرى بالقوه. لازم لا ساجاس، العقاله، فهمت؟ تمشي مع الناس اللي يوريو لك الضوء، ماشي اللي يبعثوك للدار اللهم عايشين في الصالونات في الانجليز وفي سويسرا، ولادهم يقراو في البليغون دونيفرسيتي ويجي يدبر عليك انت يقول لك حاوز هذا من المقبره وروح شتم الجيش وروح سب لابوليس وما تروحش تفوتي وما ديرش هكذا وانت تتبع كي البعير. والانسان اللي يقرا واللي يفهم واللي يعطيك دي زيدي افيك لو كاب، tu peux discuter, tu peux construire quelque chose pour l'avenir de l'Algérie. نو هذاك شيات، هذاك راه يحوس على بوست تاع بريمي مينيستر. سبحان الله يا هاي نقدموا البلاد هكذا. علاش ما نديرش فيكم كونفيونس انايا؟ باسكو ما تخدموش بمخكم. vous êtes de la matière grasse, ce n'est pas de la matière grise. هذه c'est une histoire de matière grasse contre la matière grise. la matière grasse هي القوه، الشحم هذاك، ولا ماتير غريز هي المخ اللي عطاه لك ربي باش تخمم وباش دير لي بلون تاعك، كيفاش دير الطريق تاعك، كيفاش تلحق البوفوار. فهمت؟ بصح انت يا سي زيطوط ولا صحابك اللي دايرين بيك جامي انت تجيب لنا في لاباج ديالك تاع محمد العربي زيطوط، تجيب لنا كتابات تاع حاكم المطيري ارهابي يا
اللي يقول لك هذاك اللي تبع السيد البروفيسور شاهد. ها شكون اللجان تاعنا نتايا. والدوله تاعنا كاع ما قراش لي جينيراسيون هذوما باش يفهموا كتاب كيما تاع جيل سفيان. فهمت؟ هاي لا ديفيرونس اللي كاين بينك بينو. يا حسره هارب عليك بالبزاف. هارب عليك بالبزاف. الناس اللي تخمم. فهمت؟ نتوما راكم تقولوا باللي في 62 وفي 54 قتلوا كاع لي زانتيليكتويال اللي كانوا يخمموا قتلوهم خلاو غير الجيش. وانتوما شحال قتلتم انتيليكتويال في التسعينات؟ شحال انتيليكتويال قتلتو؟ هادوك ماشي هادوك معليش. هذا سي كالكان كي ريفليشي. جيل سفيان الحق une maturité politique. ما يتبعش الغاشي الراشي. فهمت؟ يقول لك ان homme politique pense aux prochaines élections. Un homme d'État pense aux futures générations. فهمت؟ رجل سياسي يخمم على الانتخابات المقبلة، أما رجل دولة يخمم على الأجيال القادمة. هذا كتاب يقعد الأجيال القادمة. واش راح تخلي الأجيال القادمة نتايا؟ الباي بال واليوتيوب يخلصك وجنرال لا جنرال لا جنرال لا جنرال لا جنرال، هذا سرق هذا دار هذا شرب هذا كذا، ويعطيكم الفتوى، يعطيكم الفتوى الواطيري باش تمد على الامير باش يسب الناس في اليوتيوب والريزو سوسيو. بخنز وصوتي موفي. تجي تهضر انت على واحد كيما جي مربي وليد فاميليا هذاك. فهمت؟ رمى عليكم الماء باسكو صابكم ما تسوى والو. سي با نوبورتونيست. ما يبروفيتيش من الميزيريا تاع الشعب باش يخدم به. فهمت؟ نتوما راكم تتزاحموا كي الكلاب. كي نتا كي لا سيدي كي لا فافاس كي الباد هذاك البدياس كي زبيدة السوري كاكوفوني خلوطة ما على بالك مش كاع واش راكم ديروا. لو كان جيتو صح تكونتروليو الشعب. الثورة الشعبية تعرف شنو الثورة الشعبية؟ الثورة الشعبية البلاد تحبس ما كاش قراب جينيرال 7 جور سور 7 كاش تحبس البلاد. الشعب ما يتبعكم. الشعب على بالو بلي نتوما فارغين وتاهول برك جيبوا له غير لا فيولونس. الشعب راه يروح يخدم على روحه. اللي قعدوا في الزنقه هذوك مساكنين ما فاهمين والو في حياتهم ديجا كاع يجي يعيطوا كدا سيتو. هذا ما كان سيتو. ما الشعب الحقيقي لا ماس اوفريير ماهيش تخرج كاع. لا ماس اوفريير راهم يخدموا، البلاد راهي تخدم، الشركات راهم يخدموا، لي زوطيل راهم يخدموا، لي طاكسي راهم يخدموا. كورونا حبسهم على الخدمه من الناس تخدم. كي تقول لي الشعب ناض الدوله يقول لك الشعب تما البلاد تحبس ما كاش. واحد ما يروح يخدم. حبيتو ديروا كراف جينيرال ما قدرتوش ما تبعكم الشعب. حنا تعرف بلي الشعب ما راهوش معاكم راكم تكذبوا برك. مقود عندكم لي ريزو سوسيو كلا تقولوا بلي الشعب ماهوش معاكم. الشعب ضربها معاكم في التسعينات وشاف ليبيا وشاف سوريا وشاف كدا. فهمت؟ يقول لك فو ميو فار ان با اون اريير بور ميو سوتي. نتوما قعدتوا تشيتوا الانجليز والامريكان والاتراك تحوسوا على الخلافه مبحرين كاع في روحكم حاسبين روحكم دي كرون بوليتيسيان. كتاب ما كتبتوش في حياتكم كاع. واش جوزتوا كتاب ما كتبتوش. الاخر فيزيسيان في MIT ما عنده والو ني لي زارتيك في لي ريفيو ني حتى حاجه في الميتي تاعو. دي زان فوزيت دي زان تحبوا تقدموا البلاد. تبعك انت ونخلي الجيل سفيان سي لا ميور هاديه. يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون كما قالك ربي. انت لا تعلم نتايا واش بيك؟ جاهل نتايا جاهل ويتبعوك غير الجهاله. شكون يتبعوك؟ غير الجهاله اللي يتبعوك. غير الجهاله ما كان حتى واحد يتبعك غير الجهاله مساكن. هذا ما كان. دونك انا جدي برافو جيل سفيان. كتاب رائع. كتاب عرفني بك مليح. عرفت سي كوا جيل سفيان كومون يريفليشي. سا سي دي زوم افيك كي اون بو بارلي. سا سي دي زوم افيك كي اون بو كونستروير اون ناسيون. ماشي ناس كيما نتوما مبيوعين كامل. فهمتوا خوتي؟ اون توكا الله يرحم سي بورقع اللي خدمتو به مسكين ما خليتوش ما با يدفن في الكالم. ما خليتوش ما با يدفن في الكالم يا عجبا يا ربي. خدمتو به حتى في الموت تاعو. ديتوه للحبس. نتوما ديتوه للحبس. انتوما اللي ديتوه للحبس. تصفقوا له مسكين هو كبير وتطبعوا فيه. ديتوه للحبس. نتوما ديتوه للحبس. وكيف اخركم جبد روحو اخر من الحبس قالوا الجزائر مستهدفه واردوغان راه حاب يستعمر العالم. ما زدتوش كاع هضرتوا عليه تما. هذه ان شاء الله نجيكم على بورقع. خليت ريح الحاله مليح تاع الغبره ومن بعد نجيكم على بورقع نقول لكم بلي الله يرحمه جامي كان معاكم انتوما. باسكو بورقع الله يرحمه جامي كان يمشي مع لي زاميريكا كما تقول نتايا. بلاد جيش يحترم نفسه يحترم بلاده ويدافع على بلاده. ها هي
يا وليدي اون توكا تهلاو في راكم خاوتي، هادو خوبات ردوا بالكم منهم ونربحوكم غير يحطوا ترونكيل. فهمتوا كيفاش؟ السلام عليكم ورحمه الله.